Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم الا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل إضافية. قد بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير وعذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibratone Max الجديد انحلت هالمشكلة. Vibratone Max كتير قوي وسريع، بيبرم لحد 900 برمة بدقيقة تيعطينا النتيجة اللي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها وشد العضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب يكون عنا إياه. Vibratone Max فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو حتى نحن وعم نسمع موسيقى، أو بحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibratone Max فيكم تحصلوا عليه ب 88 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه او بدنا نعمل brushing بسرعة لان اجانا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق. هالفرشايه هي الحل. Straight Pro على الكهرباء، مصنوعة من اجود انواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي او نخفف حرارتها مثل ما بدنا، واكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجه. يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه، هال Straight Pro بتقوم بالمهمه وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب 36 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. قد بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، واوقات بالسفر بنضطر ناخد مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع Air Pillow ما بقى نعطل هالهم لانه بتناسب كل الناس. فيها 65 مليون microbilles، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي أخدناها ويلي بتناسبنا، وبتحافظ على وضعية جالسة للعمود الفقري من الرقبة لأسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا Air Pillow. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر. وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يطوروا أو يزيدوا، كما أنها بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. Air Pillow فيكم تحصلوا عليها ب 26 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. قد ما بنعطل هم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع Coupe Express انحلت هالمشكلة. Coupe Express هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية. بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. Coupe Express مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا عليها ب 24 دولار بس. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. مين منا ما بحب مفروشاته وسجاداته، خاصة تيابه نضاف ومرتبين؟ Détache Express مسحوق واحد ووحيد رح يريحك من كل هالمسائل والبقع يلي برأيك مستحيل تروح. Détache Express فينا نستعمله للغسالة على الإيد وفينا نرشه بخاخ. طريقته كتير سهلة على البقع، فاتر، زيوت، شو ما كانت كله بيختفي مع Détache Express وبسرعة. فينا نستعمله على الموكات، على السجاد، على الشراشف، على الكنبيات، فرشة التخت، وأكيد على التياب، حتى الحرير. مواصفاته فرنسية، وأهم شغلة إنه كمية صغيرة قادرة على إزالة عدد كبير من البقع وبثواني. بنظف كل شيء، والميزة الأهم إنه بحافظ على نضارة الألوان. Détache Express هو كيلو بضاين مدة كتير طويلة، وفيكن تحصلوا عليه ب 40 دولار بس وين ما كنتوا بلبنان. ما إلكن إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل لعندكم free delivery. تراستيكين هي عصا للتعكيز كتير متطورة وسعرها بس $39، مصنوعة بطريقة لتريح الشخص وما تخليه يحس حاله إنه في شي منه قادر يعمله. رح قلكن كيف. أولاً معمولة من حديد وفينا نطولها ونقصرها مثل ما بدنا، بيوصل طولها minimum ل 80 سنتيمتر و maximum ل 93 سنتيمتر. ثانياً بيجي فيها ضوء متحرك لفوق ولتحت. ثالثاً بكعب العصا في 4 سندات لتوقف، هيك بصير استعمالها أسهل بكتير وما بتعود توقع كل ما فلتت من الإيد، خاصة الأشخاص الكبار بالعمر لأن على الأكيد رح يكون عندهم صعوبة إنه ينخوا ويلموا العصا. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على تراستي كين بس ب $39 free delivery وين ما كنتوا بلبنان. Shoe organizer هالشبه الخزانة يلي بتنظم وبترتب ال shoes. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك والمقوى، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا تقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساعد 12 جوز أحذية مقسمة مثل ما شايفين لكازيات مرتبة، وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا إنه نختار ال shoes يلي بدنا. قياسها مناسب كتير، 55 ب 60 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها practical ومرتب. ولأنه حجمها مثل ما قلت practical، فيكن تحطوا 2 أو 3 shoe organizer حد بعضهم. ب $26 بتحصلوا عليها، والعرض هلا لما تشتروا 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.